اليوم غابت التكاتك نهائي من بغداد، حسينا المدينة رجعت تتنفس والشوارع صارت تشبه أيام الثمانينات، نظيفة ومرتبة. من تمشي بشوارعها تحس الهواء نقي والناس مرتاحة، وتحس المدينة أخيرا أخذت نفس عميق وكأنه لابسة شي جديد، وتقول شوفوني أنا الأصل والهيبة والمجد. الناس تمشي مرتاحة والسيارات تمشي بسلاسة، لا صوت مزعج ولا فوضى بالشارع. سواق التاكسي فرحانين والناس مبتهجة. نظام القانون حلو، النظام حلو. التوك توك، شنو التوك توك؟ شنو التوك توك؟ يعني ما اعرف، مجرد عربانه، ما تعرف، ما تتوصف. حسيت فرق؟ طبعا اكو فرق، هواية هواية فرق. الكل يحكي بفرح كأنه بغداد تقول شوفوني شلون أكون إذا أحد اهتم بي. والله اول مرة بحياتي اشوف بغداد هيك جميلة، فارغة من التكاتك. يمكن منع التكاتك شيء مؤقت، بس الجمال اللي شفناه رجع وجه بغداد الحقيقي. نتمنى هاي الخطوة تكون بداية لصفحة تنطوي من دون رجعة. بغداد حلوة وتستاهل تبقى بهالشكل دوم، مو بس أيام القمم.